مساء الخير عليكم، السلام عليكم. الأخ حسن عدلي، وليد الحي الكثبان Cité des Dunes. يعني يقصروا شوية، نشوفوا ولاد حومة يدخلوا يقصروا على n'importe حاجة. إن شاء الله تكون موضوع شباب يعجب الناس إن شاء الله. مرحبا بكم. راني عرضت شي ناس، اللي عنده الوقت إن شاء الله يدخل، اللي ما عندوش معليش خلوها الخطرة الجاية إن شاء الله. ولاد Les Dunes يكونوا بخير وعسلامة على خير. كمال، كمال خويا توحشناك، على ماكش تدخل؟ كان بزاف ولاد حومة توحشوك، ومن داك تدخل قصر على خاطرك، احكي اضحك. مرحبا بك كمال. سلام. صح اخويا جدي لاباس؟ هذه غيبة جدي. خويا محمد، la boîte مفتوحة، اللي يحب يدخل يدخل. ولاد حومة مرحبا بكم، اللي يحب يقصر يدخل على روحو، نحكو n'importe sujet، surtout على les Dunes، على l'anglais في l'anglais، على المهجر في l'étranger، نقصرو en général. مشاكل صغيرة تاع les Dunes، الحلول تاعها ان شاء الله لا نعاونوهم. كان بزاف les sujets. كاين حبابكم ما شافوكمش، عنده بزاف ما شافوكمش، ما شفتوهمش. كاين ما عباش انا مواضيع ما يخلصوش، ما لا نهاية. واش نقول لكم، اليوم الخميس retard، كنت خدام اليوم في الدار، عندي خدمة كبيرة، غير كيما كملت، والله غير كيما كملت قلت نقصرو شوية ولاد حومة. ان شاء الله اللي راهم في بريطانيا ان شاء الله كما يقولوا يفتحوا تبداو الخدمة على حسابهم، واش راهم يهضروا لا حبوا. الله يسلمك خويا محمد، يعطيك الصحة. لكن نشوفوا شكون اللي دخلوا ولاد حومة. لا حبيتوا تدخلوا دخلوا، كمال علالي جدي محمد، لا حبيتوا تدخلوا دخلوا، مرحبا، تقصروا على روحكم. الضربة الأولى toujours تحشم وما عباكش واش تهضر، ومن بعد خلاص والف وتعود لك une habitude. هذا ما كان، surtout كي تلاقى مع حبابك عباك يدخلوا بواحد بواحد. دوك نشوفوا جماعة وراهي. سامو سمير، نطلعوا دوريد لو في تكساس يحب يكسر دوريد طوايشي. دقيقة نشوفو نطلعو شي الحباب، دقيقة سمحولي. و même temps نشوفو مراد مسعودي تاع الفوقة يحكي لنا على أصحاب الفوق. دوريد 632 يقصنا على أصحاب 632. فريد قاسيمي اللي عنده الوقت إن شاء الله يتفضل يحكي لنا على بطمة جديدة، على البلدية وش يدير. عمر شبلان وليد الفوق تانيك حبيبنا يسي يحكي لنا وش يحكي، نقصرو شوية. مرحبا بك خويا عمر. دوريد مراد وليد عباس وليد la cage ديالنا راه في لندن toujours، كاع راهم في لندن ان شاء الله يطلع، عنده بزاف ما بانش. حميد سادات تاع l'Irlande عنده الوقت يدخل، خطرة قال لي نحشم ندخل. واش تحشم خويا حميد؟ مرحبا بك، راه حومتك. كمال بوكطايا اللي راه في المانيا اللي تحومه تاني جارنا، ان شاء الله اللي حاب يدخل يدخل، راني عرضته. عمر نايت راه في امريكا وليد bâtiment جديد، اللي حاب يدخل يقصر. شكون تاني يا ربي؟ محمد بن غرابي راه في بلجيكا، شوفوا لا يقدر يدخل محمد تانيك ان شاء الله يكون عنده الوقت. شكون يا ربي تاني؟ موسى الزياني، بالك موسى يكون عنده الوقت. OK، رانا عرضنا شي ناس، واش ندير؟ نسي نطلعهم دوكا يطلعوا يقصروا. صن فتح الجدال. OK، نغلقو.